هذا هو الخبر اللي غيفرح كاع المغاربة. وانا خويا المسمى ديال داك فلان اللي لاحوا لي فيديوهات انني توفيت، انا باقي قد الحياة، وانا دابا في المحكمة ديال الجنايات باقي كنتابع حقي. هادشي اللي كاين، راه داروني توفيت. انا خويا sécurité خدام في ال terrain، انا جي كنرجع الناس، كنرجع فيهم نيت هما حتى شي صيفط لي حديد على راسي، هذا زهقاتني، رجب الله حرداتني. راه الناس سابوا الفيديوهات وانا الحمد لله راه باقي على قد الحياه. ضروري انا دابا راه خرجوا لي تصريح، ونهار 29/1 راه عندي جلسه معاهم عاوتاني، شهادة طبية كلشي تكلفت بها خويا، والشركة راه واقفة معايا، والمخزن تا هما راه واقفين معنا الحمد لله. وهذا ما كان. الضربة اللي تضربت اخويا راه فيها 11 كيلو، هذيك رجب الله زعقاتني، رضيت الوالدين، هذيك راه كنا جاتني نيشان المخ الله يرحمني، رجب الله ضربتني ها، راه وريتكم الفيديو، ضربتني ها وطاحت، والملائكة ديالي شدات هذاك خونا سبحان الله، راه فين بغى يلوحها راه طاح، كنا جابها فاس، راه كنت ما كنتش غادي نبقى في الحياة.